آس. هدف كامافينجا هو التواجد ضد إسبانيول. عودة جود بيلينغهام وكامافينجا إلى قائمة الفريق الرسمية لمواجهة أولمبيك مارسيليا. خبر: سيصل اليوم الثلاثاء ألتراس نادي مارسيليا الذين يعدون من بين الأخطار في أوروبا إلى العاصمة مدريد. فلورنتينو بيريز أخبر أعضاء الإدارة أنه سيمضي قدما حتى النهاية في قضية نيغريرا حتى يحسمها بشكل نهائي. ريال مدريد يسعى للتعاقد مع إنزو فرنانديز من تشيلسي. سعره الحالي يتراوح إلى 75 مليون يورو. فرناندو بورغوس أوندا سيرو. تشابي ألونسو انتقد هاوس بالأمس لأنه حصل على حالتي طرد في 9 مباريات فقط. جوزيب بيدريرول يبدأ حلقة التشيرينغيتو قائلا: ريال مدريد متصبر رغم التحكيم. غلاف ماركا: رصيد الطرد يزيد استياء المدريديستاس. البطاقة الحمراء لهاوسون تثير الدهشة في غرفة الملابس. شابي ألونزو هو أول مدرب يفوز ب4 مباريات متتالية في أول 4 مباريات له مع ريال مدريد منذ مانويل بيلغريني في موسم 2009 إلى 2010. مونيز فرنانديز: هناك مبررات أكثر لإشهار البطاقة الصفراء لهويخسن بدلا من الحمراء، لكنني أعتقد أن لجنة الحكام CTA ستدافع عن فيجيرو. الهدف هو الفوز، الوصول إلى النهائي. جميعنا نحلم في الفوز في كأس العالم، نريد أن نصنع التاريخ. للأسف لم تسر النسخة الماضية كما كنا نتمناها. أتمنى أن أفوز في المونديال. اليوم سيلعب كل من ألفارو كاريراس، دين هاوسون، ترينت أرنولد، فرانكو ماستانتونو. وهذه هي المباراة الأولى في دوري أبطال أوروبا مع ريال مدريد. غلاف ماركا: دوري الأبطال مع مبابي. ريال مدريد يعتمد على نجمه في عودة منافسته المفضلة. يتطلع المهاجم إلى لقبه الأوروبي الأول ويبدأ مشواره ضد مارسيليا. كامافينجا وبيلينغهام عاد إلى القائمة. أرسنال حسن عرضه لتجديد عقد ويليام ساليبا. النادي الإنجليزي لا يريد أن يدخل صيف 2026 مع بقاء عام واحد على انتهاء عقده. ريال مدريد وضع ويليام ساليبا على قائمته ولا يزال يراقب ما سيحدث. لا أحد يفهم أي شيء يحدث في الليغا في غرفة ملابس مدريد. عدم تصديق تام، على الرغم من أنهم يعلمون أن هذه معركة يجب على النادي خوضها. الآس: يرى الجهاز الفني أن سيبايوس يمتلك عصا سحرية وإحساسا بالتمريرات مما يمنحه مكانة خاصة. الموسم الطويل والتبديلات المحتملة بسبب الإصابات ستتيح له فرصا لإثبات نفسه، خاصة مع التزامه ورغبته القوية في اللعب وترك بصمة مع الفريق. داخل ريال مدريد يعتبرون أن برشلونة وقضية نيغريرا هما السبب الأول لكل مشاكل التحكيم في الدوري الإسباني. النادي يعتبر أن جميع القرارات الخاطئة منذ بداية هذا الموسم الحالي ما هي إلا قرارات مدروسة مسبقا. نصيحة تقدمها لكيليان مبابي بشأن دوري أبطال أوروبا بعد فوزك به. أوريليان تشواميني: جميعنا نريد الفوز في دوري أبطال أوروبا وأتمنى أن يحقق مبابي أول لقب له في مسيرته. سنكون جميعا سعداء بفوزه. الفيفا تعلن أنه بداية من الموسم المقبل سيتم دمج فترات التوقف الدولية لشهري سبتمبر وأكتوبر في فترة توقف واحدة لمدة 3 أسابيع من 21 من سبتمبر إلى 6 من أكتوبر، 4 مباريات. سيكون هناك استئناف لهاوسون. سيستأنف ريال مدريد قرار البطاقة الحمراء آملا في إلغائها. هناك تفاؤل بالنظر إلى رأي اللجنة بأنه كان يجب أن تكون بطاقة صفراء، ولا يزال تواجده ضد إسبانيول غير مؤكد. بليردي: ليس من السهل تكرار نفس الشيء في كل عطلة نهاية أسبوع. يمكن لفعل واحد أن يغير المباراة ونحن هنا مستعدون لذلك. أشعر أن دوري الأبطال في مارسيليا هو شيء فريد مع كل جماهيرنا، والجو الذي يتولد إنه شيء خاص. ماركا: ترابط مبابي وغولير. كل تمريرة وكل ركضة وكل هجمة بينهما تعبر عن ترابط لا يتوقف عن النمو. معا يبدو أنهما يفهمان بعضهما البعض دون أن يتحدثا ويتوقعان تحركات بعضهما البعض، وهذا التآزر واضح في كل لعبة قادر على رفع مستوى الفريق. الآس: سيبايوس مهم لفريق ريال مدريد تحت قيادة ألونسو الذي يتبنى مبدأ من يستحق اللعب سيلعب. يعتبر سيبايوس لاعبا مميزا بفضل موهبته في صناعة اللعب، وهي قدرة يفتقر إليها الفريق مقارنة بزملائه مثل كامافينجا وفالفيردي، على الرغم من أنه ليس بالضرورة أفضل منهم. جود بيلينغهام: جاهز. أمضى عدة أسابيع من العمل المكثف في الفالدي بيباس 8 إلى 9 ساعات في اليوم. كان يتدرب في الملعب وفي صالة الألعاب الرياضية وفي المسبح.
كان النادي يتوقع عودته في منتصف أو أواخر أكتوبر، لكن اللاعب كان يريد العودة مبكرا. ملعب سانتياغو برنابيو، دي زيربي مدرب مارسيليا: هذه زيارتي الثانية هنا وأنا لا أقل حماسا من اللاعبين. إنهم فريق يسجل الأهداف في مرمى أي فريق، وهذه نقطة تحول مهمة. سنسعى جاهدين لجعل التأهل إلى دوري أبطال أوروبا عادة. لدينا تاريخ معروف وواضح في جميع أنحاء أوروبا، ونعرف ما فعلناه للوصول إلى هنا. مدريد من أقوى الفرق في أوروبا، والفكرة هي أن نلعب دورنا. ميلشور رويز، كوبي. تقرير ريال مدريد المقدم إلى الاتحاد الدولي لكرة القدم بشأن الحكام الإسبان سيتضمن ما يلي: أسماء الحكام الذين أضروا بالنادي برأي النادي، مقارنة إحصائياتهم مع برشلونة والتي تشمل البطاقات الحمراء، ركلات الجزاء، الأخطاء، النقاط الضائعة وغيرها. معلومات وآراء الصحفيين ووسائل الإعلام المحلية والدولية التي تناولت مسألة تشويه سمعة التحكيم الإسباني مقارنة مع التحكيم في دوري أبطال أوروبا. ريال مدريد سيد القارة العجوز وزعيم دوري الأبطال بلا منازع. تاريخ يحكى بالأرقام وأمجاد لا تمحى من ذاكرة كرة القدم. في صدارة الأندية المتوجة يقف ريال مدريد شامخا ب15 لقبا، رقم لم يقترب منه أحد، ليبقى الملك متربعا على عرش أوروبا. وفي قائمة الظهور يتقدم ريال مدريد جميع الأندية ب44 مشاركة، صورة تؤكد الاستمرارية والهيمنة عبر الأجيال. أما في عدد المباريات فلا صوت يعلو فوق صوت الملكي بخوضه أكثر من 500 مواجهة أوروبية. الانتصارات تكتب باسم ريال مدريد ب302 فوزا يرسخ بها زعامته التاريخية. حتى في التعادلات يقف الريال أولا ب85 مواجهة متكافئة ليظل حاضرا في كل قائمة. ورغم العظمة فإن البطولة كتبت دروسها أيضا، حيث تلقى ريال مدريد 116 خسارة، لكنه دائما ما يعود أقوى. في محطة الأهداف يظهر الوجه الأكثر بريقا. ريال مدريد أحرز 1104 أهداف، كاسرا كل الحواجز الهجومية، لكن الشباك المدريدية لم تسلم، فقد استقبل الفريق 558 هدفا، لتبقى الصورة مكتملة بين القوة والتحدي. وحتى في الجانب الأكثر قسوة لا يغيب الريال عن الصدارة ب26 بطاقة حمراء في تاريخه الأوروبي. من الذهب إلى الأهداف، من الانتصارات إلى الخسائر، يبقى ريال مدريد هو الحكاية الأعظم في تاريخ دوري الأبطال، الملك الذي لا يشيخ، وزعيم القارة بلا منازع.